ريد بول وكرة القدم. شركة اتأسست في النمسا سنة 1984 وبدأت في إنتاج مشروبها اللي بتشوفه حاليا سنة 1987. 166 بلد في العالم فيها مصانع لريد بول حاليا. الشركة دخلت مجال الرياضة عن طريق كرة القدم وسباق السيارات، لكن طبعا الكرة هي اللي تهمنا دلوقتي فملناش دعوة بسباق السيارات دلوقتي. ريد بول حاليا بتمتلك 7 أندية حول العالم: ريد بول سالزبورج في النمسا، لايبزيتش في ألمانيا، نيويورك ريد بولز ونيويورك ريد بولز 2 في أمريكا، ريد بول برازيل وريد بول براجانتينو في البرازيل، ونادي غاني في الدرجة الرابعة في غانا اسمه ريد بول غانا. ده الحقيقة نادي عجزت ان اجيب معلومات كافية عنه غير اسمه بس. تخيل تطلب من جوجل معلومات عن نادي غاني بيلعب في الدرجة الرابعة من دوري كل معلوماتك عنه هو شانتي كوتوكو نادي القرن من الاتحاد الدولي للتاريخ واحصائيات كرة القدم. طبعا مش محتاج اشرح رد فعل جوجل وقتها، لكن اهو بنحاول يعني. تعالوا نتكلم عن كل نادي بالتفصيل. ريد بول سالزبورج النمساوي. النادي اتأسس سنة 1933 باسم أستوريا سالزبورج. النادي ده لغاية 2005 كان معاه 3 دوري نمساوي ووصيف 4 مرات كأس النمسا، ووصيف يوروبا ليج سنة 1994. تجيلك شركة ريد بول سنة 2005 وتستحوذ على النادي وتخلي اسمه من أستوريا سالزبورج لريد بول سالزبورج. طبعا المشجعين احتجوا وعملوا مظاهرات لكن بلا جدوى. المشجعين قرروا ينشئوا نادي بالاسم القديم أستوريا سالزبورج، وده اتأسس في نفس السنة سنة 2005، وطبعا بدأ من الدرجات الأدنى في الدوريات هناك لغاية ما وصل حاليا لدوري الدرجة الثانية. ريد بول سالزبورج بقى عنده ملعبه الخاص ريد بول أرينا أو ريد بول سالزبورج. الملعب ده اتجدد 3 مرات في 2005 و2006 و2007، واستضاف كمان ماتشات يورو 2008. نرجع بقى للفريق نفسه. الفريق بعد 2005 ولغاية 2020 حاليا بقى معاه 11 لقب دوري و6 ألقاب كاس. طبعا نسبة نجاح محترمة، وخصوصا كمان لما تعرف ان من 2012 لدلوقتي هي فترة الفوز بال6 كؤوس دول و8 دوري من ال11. النادي كمان وصل لنص نهائي يوروبا ليج 2018. سبحان الله، النادي مكتوب عليه نفس الانجاز زمان ودلوقتي. النادي التاني هو نادي نيويورك ريد بولز اللي ما بينتميش لمدينة نيويورك، والله موجود في نيوجيرسي. المهم النادي ده من يوم ما اتعمل سنة 1995 وهو ما فيهوش استقرار. مثلا اسمه اتغير بالتسلسل ده، بدأ من 95 ل 97 باسم نيويورك، بعد كده من 97 ل 98 اسم نيو جيرسي مترو ستارز، وبعد كده من 98 ل 2005 اسم مترو ستارز بس. كذلك شعار النادي، الشعار الاول ده قعد من 96 ل 2002، والشعار الثاني ده من 2003 ل 2005 لغايه سنه 2006. ريد بول تختاره ويكون اسمه نيويورك ريد بولز، ولسه موجود في نيوجيرسي برضه. في هنا نقطتين مهمين قوي هم اللي شهروا النادي. النقطه الاولى لما تيري هنري نجم ارسنال وبرشلونه ومنتخب فرنسا السابق راح لهم في 2010. النقطه الثانيه ان النادي ممتلك اسرع هدفين في تاريخ الدوري الامريكي. الاول كان في 2013 بعد 8 ثواني بس من بدايه الماتش من المهاجم تيم كاهل، والثاني وده كسر الرقم اللي قبله كان في 2015 بعد 7 ثواني بس من بدايه الماتش من مايك جريلا. وطبعا اسم الملعب ريد بول أرينا، وده تم افتتاحه في 2010. في 2015 الشركة تأسس أول نادي من الألف للياء، تأسس نادي نيويورك ريد بولز 2، وده يعتبر الفريق الرديف لنيويورك ريد بولز. ده اتعمل اصلا عشان اكتشاف المواهب ويكون احتياطي للفريق الاول وشويه حاجات كده حلوه. قصه الملعب بقى بتتلخص ان في موسم 15-16 الفريقين كانوا بيلعبوا على نفس الملعب ريد بول ارينا لغايه صيف سنه 2016 الفريق الثاني يتنقل لملعب MSU سوكر بارك. خطه في منتهى الذكاء. النادي الرابع نادي الماني اسمه SSV ماركانشتات. لو متلخبط في الاسم ممكن تدور في المصادر عادي هتلاقيه. اتأسس بعد الحرب العالمية الثانية وبصراحة ملوش أي إنجازات تذكر، لكن ده ما يمنعش إن ريد بول برضه حط عينيه عليه. وبالفعل في 2009 أصبح تابع لإخواته في نفس المجموعة. النادي رحلة صعوده سهلة جدا واحتاجت تخطيط وشغل وتنفيذ دقيق، بس هنختصر ونقول إن في موسم 16-17 كان مركز أول وقريب جدا من تحقيق الدوري الألماني، لكن طبعا القاعدة المعروفة ركبه خبطت والبايرن بقلشه وكسب الدوري وبقى ند قوي في ألمانيا على جحيم ملعبه اللي هو اسمه ريد بول أرينا. برضه النادي أهم إنجازاته إنه وصل نص نهائي دوري الأبطال 2020 في البرازيل. الرحلة هناك بدأت من 2007. الشركة أسست هناك نادي اسمه ريد بول برازيل، وبعد الصرف والتعب والمجهود الصراحة النادي ما قدمش أي شيء جديد يرتقي الأضواء من خلاله. بس في سنة 2020 الشركة اشترت نادي تاني اسمه كلوب أتلتيكو براجانتينو وبقى اسمه ريد بول براجانتينو، وده نادي اتأسس سنة 1928. وفي أول موسم النادي تأهل للدرجة الأولى ووصل دور ال16 في كأس البرازيل. وتقدر تقول إن ريد بول برازيل بقى الرديف بتاع ريد بول براجانتينو. طبعا مش محتاج اتكلم على نادي ريد بول غانا لانها كده كده خلاص جوجل اخد حقه مني من شويه.
سنة ورا سنة في تطور في تطور، وبتطلع مواهب. المجموعة ما بتهداش. منابي كيتا من لايبسيتش لسالزبورج ب 15 مليون، اتباع لليفربول ب 70 مليون. ساديو ماني من سالزبورج لساوثهامبتون ب 12 مليون، اتباع لليفربول ب 30 مليون يورو. مينامينو لليفربول ب 7.5 مليون يورو. هالاند اتنقل لبروسيا ب 45 مليون يورو. لعب ممتع، نظام نظام نظام. ولما نذكر النظام لازم نذكر رالف رانجنيك. الراجل ده واحد فلسفة اللعب للأندية، وبقى ينقي المدربين والمواهب المناسبين لفكره. عم رالف من أول الناس اللي استخدموا الفيديو في التحليل من سنة 2006. ناس كتير اتكلمت على أندية ريد بول جزء من عملية تسويق للمشروب الغازي بتاع الشركة، لكن الأهم بالنسبة لنا كمتابعين لكرة القدم إننا نشوف مشروع زي ده بدأ إزاي وهينتهي لإيه ووصل لإيه. هل وجوده أصلا مفيد للكرة بشكل عام ولا لأ؟ وبما إنك وصلت لهنا فأحب أفكرك تدخل القناة وتديها واحدة اشتراك وجرس، وهتلاقي اللينك في أول كومنت لو على الفيس. اعتبرها رد جميل يا أخي. يلا سلام.